انا اريد شغله من محمد شياع السوداني السيد القائد المحترم. قدامك. يعني اريد من عنده شغله، بدل ما يروح يتبارع 40 مليون دولار الغزة وما اعرف المن، خلي يطلع يشوف حال العراق. يعني قاعد يبني لنا جسور، يبلط لنا بالشوارع، خلي يطلع يشوف هاي الفقره. عند اخوان اثنين نايمين بالبيت، ليش؟ عندهم دراجات يشتغلون ديليفري ياخذوهن. عندهم دراجات يشتغلون دليفري ياخذون. ايه يعني ليش ياخذون؟ ما اعرف، هم اهل المرور شادين ويانا. يعني حتى احنا من نشتغل بالتقاطع ونشتغل باي مكان لا نخلص من ابو النجدي، لا نخلص من ابو الاحداث. يعني انا ان شاء الله من محمد شياع السوداني يشوفوا لنا حل. يعني هو مو الرئيس والقائد السيد المحترم، ما اريد منه اي شيء، بس يشوفوا لنا حل. انت بطل والله، بطل وعلى راسي. هاي المساتل مالتنا حتى تطلع بالصورة. هاي المساتل مالته، يفتر بشارع الصدرية على مود يبيع نساتل. حتى عائلتك كم فرد؟ احنا 4 نفرات. 4 وخاله عايش ويانا الخامس. هاي ايش قد تطلع باليوم؟ طلع 10 15 الحمد لله والشكر. وترجع بيتكم ايجار لو؟ ايجار 310. 310. 310 وانت واخوتك وكلكم تركضون. اخوان اثنيناتهم قاعدين بالبيت، ليش؟ لان دراجات ماخذين. كياوي اللي يروح عليك الا تجيب لنا دراجة ونعطيك يومية 25. احنا منه ما عندنا والله العظيم، احنا ايجار بالقوم مدبرينه. هاي ابو الايجار يطلبنا مال شهر كامل. مش وقت ليش وقت تطلع تشتغل؟ اطلع من 6 ارجع ساعة ب2 ب3 ارتاح، واطلع العصران بلكت الله يرزقنا، ما رزقنا خليه وارجع للبيت. ويل الله يساعدك.